السلام tout le monde, ça va لاباس عليكم؟ يمكن تكون بخير. جيت اليوم باش نوريكم واحد شوية من اللوجيسيال ديال سيج سون كونطابيليتي. المهم لا كرياسيون كلكم كتعرفوها، محتاجوش نعاودوها نشوفو شي حاجة مهمة. لا كرياسيون اللي مهم فيها هو انكم تعمروا لا ريزون سوسيال صافي. ابخي كنجيو ليكستركتور فيزيون اللي كنهزو فيها كنديرو لا فيزيون ديال وكنهزو لي فيشي من هذاك الفيشي اللي كان ديجا كنا خدمنا عليه في الكور عند سيفاني اللي هو اكسس اوتو. المهم كيف ما ديجا وريتكم كنحلوه ابخي كنديرو سيليكسيوني تو. انا ديجا درت هاد العمليه غير باش نختصر الوقت. كنسيليكسيوني تو من بعد كندير لهم كوبيي باش كيدوزو للجهه الاخرى. ابخي كنزيد نكوبي لي كود جورنو تا هما كندير لهم سيليكسيوني تو كوبيي وصافي. ومن بعد كنسد جو دو فيرمي. من بعد كتجينا ليطاب ديال لا كرياسيون ديال لي بلونتيير لي كليون و لي فورنيسور. دونك غادي يكون جو سي با بليزيور كليون غيكونوا على حسب ليكزيرسيس اللي غيكون عطينا. انا خديت هنا واحد دوز اوبيراسيون عاديين باش يعني غير باش نتعلمو شويه وصافي. المهم عندي اف سي نيميرو 316 بوغ رشيدي 300 درهم اون اسبيس. يعني هنا عندي اف سي عندي فونت مارشانديز تعطي فيه فاكتوري، وعندي لا كيس سي دي بي تي المونطون ديال 360. دونك غادي نورمالمون غنمشي للجورنال دو سيزي. غادي نختار عندي لا كيس دي بي تي جو دوا غادي نمشي للجورنال ديال كيس روسيت اغرونديسي سيل بلي. المهم هنا لا دات عندي في نيميرو دو فاكتور اف سي نيميرو جو سي با اف سي نيميرو 300 اف سي 316 316. عندي هنا في دي ا فون ديفير ارتيكل وكليون رشيدي غيخلصنا اون اسبيس. دونك ار او جي 100%. صافي هنا غادي ندير فون دو مارشون نيميرو دو كونت ديال فون دو مارشانديز 7111. في الكريدي شحال غادي يكون عندي المونطون ديال 360 اور طاكس. سي فو كالكولي فو تروفي 300 300. جو كليك اونطري ابخي كندير جوست طابيلاسيون كنمشي بها حتى كنوصل للمونطون ديبي كيطلع ليا 300 لاص وكندير اونطري. كنعاود نمشي باش ندير لو كونت جينيرال اللي هو 4455 تعطي فيها فاكتوري مونطون في الديبي ديال 60. جو كليك اونطري ابخي كنمشي بطابيلاسيون حتى للديبي ونكليكي سور اونطري. انا ساليت البروميير اوبيراسيون. دابا ندوز للدوزيام اوبيراسيون. عندي اف سي نيميرو 317 بوغ رشيدي عاوتاني 2160. عندي شيك التجاري وفا بنك نيميرو 123. المهم غادي نمشي دابا غادي نبدل الجورنال ديالي ما نبقاش خدام في كيس روسيت. دابا عندي بنك ديبي كريدي لا دات ماشي مشكل. اف سي 317 ريفيرونس عندي رشيدي في دي ا رشيدي. شنو اخر عندي في اللي بلاي غادي تكون عندي الشيك التجاري وفا بنك شيك التجاري وفا بنك نيميرو 123. فوالا كون جينيرال عندي 711 توجور.
هنا في هاد النيميرو دو كونتيير هادو تيبان فين كيكونوا لي كليون. نورمالمون حنا فاش كنكريو فاش كنديرو لا كرياسيون تاع سوسيتي من بعد كنديرو لا فيزيون، كنديرو اسمح لي انا نهبط كنكريو لي كليون ديالنا. هادي ايطاب ما قلتها لكمش. ستركتور بلونتيير كنكريو دي كليون عادي كيف ما شفنا. رانا ديجا كريت واحد الكليون رشيدي. غنوريكم دغيا كيفاش كنديرو لا كرياسيون. كنديرو اف جي كونترول جي، كنعمرو هنايا كنديرو مثلا الا كان كليون هنا كنخطو كليون، كان فورنيسور كان سالاري. المهم كليون هنا كناخدو لو نيميرو دو كونط البريفيكس ديما تيكون 3 4 2 1 0 0 سي با شنو. هنا السميه ديالو مثلا تي سي او. هنا كنعمر هنايا لو كونتيير اللي هو 3 4 2 1 ديال الكليون صافي. من بعد كنفيرمي ها هو تكري هنا. نفس الشيء بالنسبه للفورنيسور. واخا نرجع لوبيراسيون ديالي. وصلت هنا دونك فون دو مارشانديز في الديبي شحال قلنا 2000 2160 نقسمو على 1.2 هي 1800 في الكريدي 1800. هنا الا مشيت درت 3 4 2 1 غادي يطلعوا لي لي كليون ديالي. ممكن سيليكسيوني الرشيدي. يعني هذه ماشي غادي عندها تغيير، ولكن نزيدوها نتوما من الاحسن. نورمالمون خصك تكري لي كليون ديالك، تزيدهم هنا في فاش كيكون غادي تتعامل مع شي كليون. فاش غتكون شي اوبيراسيون فيها كليون داكشي باش غتستعمل هاد لا كولون. المهم اونطري الا لاحظتو في الجورنال ديال البنك دي بكريدي لا بنك ديما كتكريديتا راسها اوتوماتيكمون. المهم هنا كنمشي عاوتاني كونط جينيرال عندي 4455 طاطي فيها فاكتوري. عندي مونطون في الكريدي اللي هو 2160 ناقص اللي هو 360 درهم في الكريدي. فوالا صافي كنكون دابا ساليت لوبيراسيون ديالي. لي دوز اوبيراسيون اللي عندنا خدمنا عليهم. عندي واحد لوبيراسيون غادي نصاوبها لكم هنا في الجورنال ديال لي اوبيراسيون ديفيرس. يعني فاش كتكون شي اوبيراسيون ما عندش بابها الجدرا ما عرفناش فين نلوحوها. مثلا ناخدو هذا مثلا هذه فيها شيك ماشي مشكل. المهم ريغلومون دان لويي ريغلومون دان لويي دافونس دان لوكال ديستيني بور دو ستوكاج دو مارشانديز 6000 درهم. هنا مثلا نيميرو دو فاكتور ولا شي حاجه اف سي. لي زانفورماسيون تيكونوا معطينك في لوبيراسيون. انا ما كنكتب ما كنركزش عليهم بزاف يعني غير باش هاد الجورنال ما مصاوبش ماشي مشكل. المهم هذا هو كونت جينيرال ولا كونت فوالا. عندي شنو غادي ندير بيتي لوكاسيون شارج لوكاتيف ما شنو النيميرو دو كونت ديالها. لوكاسيون شارج لوكاتيف ما عنديش انا نكري دغيا نيميرو دو كونت سي با شحال هو شنو هو 6 مثلا لوكاسيون شارج لوكاتيف. نيميرو دو كونت راه ما صحيحش تما راه غير باش نشارج. عندي ريغلومون دان لويي في ليبلي مونطون بيان سور في الديبي 6000 درهم مثلا.
لوطخ كوتي باش خلصت، يعني باش خلصتو سوا بلا بونك سوا 5 هنا كنولي خدام الجوار، خصني ضروري نسيزي داكشي بيدي مانيوالمون يعني. صافي يعني تقريبا هادشي اللي كاين في اللوجيسيال. فاش كتسالي راه كتجي توري الخدمة ديالك في ايطا بالونس دي كونط ولا كغون ليف ولا شي. المهم هادشي اللي عندنا في اللوجيسيال ديال الكونطا.